الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة. سي زهير، الدكتور زهير مش يعطينا لمحه تاريخية على جلوله، لمحه قصيرة مش نرجعوا مع عم رجال مع الجو. تحية كبيرة للدكتور زهير. تحية قوية، برافو. أصدقائي الأطفال، أصدقائنا الأولياء، اسمه مليح. راهو باهي برشا كي تعرف معلومة على بلادك. ثم برشا ساسا احنا من الناس، احنا ساسا كيف نكبروا شوية ونوليو اباء ونوليو كذا، تعرف حدك، حد دارك، حد خدمتك وحد صغارك، لكن لازمك تعرف شنو بلادك، شكون بلادك، علاش عين جلوله، علاش اسمها عين جلوله، هكا ولا مش نعرفوا برشا حكايات. مع الدكتور تفضل، مرحبا بك. عسلامتكم، مرحبا بكم. من الاول نشكر منظمي المهرجان هذايا، مهرجان الثقافي بعين جلوله، اللي اتاحوا لنا فرصة باش نكونوا انا وغيري نكونوا لنا باش نقدموا لكم حويجات. donc انا توا باش نبدا معاكم في حاجة. باهي، نحن نعرفوا التاريخ ولا؟ باهي، لا ثم اللي لا وثم الايه. باهي، تعرف توا باش نعملوا؟ باش نحاولوا توا نشوفوا احنا شكون. زعما احنا شكون؟ ها؟ احنا بربرة؟ احنا عرب؟ احنا فينيقيين؟ احنا بيزنطيين؟ احنا رومانيين؟ ما احنا شكون؟ توانسة. تعرف احنا توانسة؟ اما احنا هذوما الكل. انا مش نبداو علاش هذوما الكل. باهي، اسالوني الساعة انا تعب برشا، واحد يزني نجم نقعد ولا؟ ها؟ باهي، باش نقعد باش نعملوا الناس الكل كيف كيف، باش ما نبداش من فوق حتى نشوف لكم. هاي ترى كل قاتل، كل هاي كل قاتل صحيح. باهي دليل، يلا كل قاتل. هاي يا سيدي نبداو. هاي تعرف اللي سميناهم هذوما الكل؟ احنا الناس، احنا في الاخر توانسة. باهي، ولكن الاصل نتاعنا قبل ما يقولوا لنا يا توانسة اش كان اسمنا؟ باهي، ها مش قلت لكم انا توا بشوية بشوية لين نعرفوا رواحنا توا. احنا رانا كنا قبل السكان الاصليين نتاع البلاد هذيا اسمنا اللوبيون، يعيطون اللوبيون، وما كانش ما بيناتنا حدود. هذاك علاش ليبيا اسمها ليبيا اللوبيون. باهي، فما في 814 قبل الميلاد هذا شكون جانا؟ قبل حنبعل عليسة، صحيح، صفقوا لي عليه اللي قال عليسة. باهي، ومنين جات عليسة؟ من سور، من لبنان. باهي، وقت اللي جاتنا عليسة وجات تلقى اللوبيون هكا ولا؟ خلطوا مع بعضهم. اش طلعوا لنا؟ طلعوا لنا حضارة، شو سميناها الحضارة ديك؟ البونية، صفقوا لي عليه زاد هذا. باهي، جابوا لنا الحضارة البونية، الحضارة البونية في قرطاج اللي هي عاصمة تونس في الوقت هذاك، كبرت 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 وعملت عركة مع شكون؟ مع روما. وشكون القائد القرطاجي اللي عمل؟ لا انا مش نروح، انتم انا تعرفوا صحيح. صحيتوا. وفيكم شكون مش يخرج من برا واحد ويمشي يزيد يحكيها هكا ولا؟ باهي، انا هاني وعدتكم مرة أخرى مش نكلمكم آخر مرة على عين جلولة، وأنتم دبروا روسكم هكا ولا؟ وش اسمها هي في العهد الروماني؟ شو اسمها؟ ما سمعتش، تو ما سمعت. كولينيس، الناس الكل عاود. صحيتوا. هاي تصفيق علينا الناس الكل اللي حاضرين. هاي صحيتوا وتصبحوا على خير، وان شاء الله ديما هكا نشوفوكم منورين وانتم عماد عيد جلوله وتونس الكل. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.